وفاش كنكون غادية للسكويله كنت كندوز من حدا واحد الحانوت كيقولوا لي ودبارك. وهاد ودبارك باش معمر الحانوت؟ معمرو بجوج حوايج، بالمسكه وبالدراري. المسكه على قولي والله لا نضغط شي وحده من غيري، والدراري كيحضوا لي الحانوت فاش كيحضيني انا ملي كنكون غادي ولا جاية السكويله. ولد بارك حاضي مع خويا، وخويا حاضي مع ولد بارك، وانا حاضي معاهم بجوج، وفي نفس الوقت حاضي مع الكلاب اللي تلقاو ليا في الطريق ديال السكويله. وقفني ولد بارك قال لي عزيزه راني بغيت نهضر معاك. قلت لي فاش بغيت تهضر معايا؟ قال لي واه عطيني فرصة باش نلقى فاش نهضر معاك. قلت لي عاد دوي معايا باش نفهمك في داكشي اللي بغيتي تدوي معايا فيه. قال لي واش تقدري تفهميني بلا ما نهضر؟ ولد بارك كيبغيني ولكن ما كيعرفش يعبر. قال لي عزيزه يا عزيزه راه مني تنشوفك راه كنحس بالكلاب كتناتش ليا في جنابي. عزيزه عزيزه راه حبك.